السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوال جيده. اليوم جبت لكم فيديو جديد. واحد طرطه الحامض كتجي رائعه، وفي المقادير عندنا 4 البيضات ديال لاجينواز. بطبيعه الحال عندنا 4 البيضات، كاس ديال سنيده، واحد شاسي فاني، قبيصه د الملحه، وكاسونس ديال الطحين الفورت رطب الخاص بالحلويات من الاحسن. كنضيفو كلشي في اناء، دوك 4 البيضات، داك شاسي فاني وقبيصه الملحه وكاس السنيده، وكنطلعوهم مزيان بالطراب الكهربائي كما غتشوفوا معايا. صافي دابا غادي نطلعوه حتى يولي الشكل ديالو كريمي. بحال هكا ها هو كما كتشوفوا القوام ديال البيض كيفاش كيولي، كما كتشوفوا كريمي، كيولي اللون ديال البيض بيض. المهم دابا غادي نضيفوا الطحين شويه بشويه تدريجيا وبالتغربيل ضروري البنات. شدوا كاس الاول، نديرو ديك شاسيه الخميره ونغربلوهم ضروري البنات ما تغربل باش ما تجيناش لاجينواز ثقيله. وغادي نبقاو نحركو من اتجاه واحد، من الاسفل للاعلى، اتجاه واحد بطبيعه الحال باش ما يهبطناش البيض كما كتشوفوا معايا. كنتمنى تعجبكم وتجربوها. صافي دابا من غادي ندخلو داك الكاس غادي نزيدو نص كاس اخر، يعني نتوما على حجم البيض. يقدر يهزلكم 2 كيسان، يقدر كاس ونص. انا البيض ما كانش عندي كبير بزاف، داكشي علاش هزت لي غير كاس ونص. هانتوما كما كتشوفوا شحال خليت في الكاس، نص كاس. صافي غادي نبقاو نحركو اتجاه واحد حتى ندخلو الكميه ديال الطحين كامله اللي عندنا. دابا غادي نديروها في لاطه الفران، يعني نتوما ديروها في اي لاطه بغيتو. درت لها الورق الزبده بطبيعه الحال باش ما تنسقلناش لاجينواز. من بعد غادي نفرغها كامله وغادي نسرحها على شكل متساوي. واخا غادي تشوفوا معايا تبقى رقيقه، ولكن ديك الخماره اللي ضفنا لها غادي تزيد لها، غادي تنفخها كتجي سفنجيه. صافي كما كتشوفوا معايا، كما كتشوفوا كنسرحها على اللاطه كامله. بالنسبه لي انا درت 3 لاجينواز حيت بغيت الحلوه ديالي تجيني عاليه. ممكن تكتفيو غير بجوج، وكل وحده درت فيها نفس المقادير اللي عطيتكم في الاول لا فيديو. هاكا كما كتشوف معايا غادي نزعزعها شويه مع سطح الارض، وغادي ندخلوها الفران على بوطه مهيله. مهم بعد ما وجدت لنا لاجينواز هي هذه كيفاش كتكون، كتصدقوني كتصدق غزاله يا البنات. دابا غادي ندوزو السيرو. عندنا في السيرو كاس ديال سنيده، 2 كيسان ديال الماء، وجوج لي طرونج ديال الليمون. اللي عنده الحامض يكتفي بالحامض، انا ما عنديش، ضفت بلاصتو الليمون. صافي غادي نديرو على بوطه مهيله حتى يتقالنا شويه، ومن بعد نحيدوه نخليوه يبرد. دابا غادي ندوزو للكريمه. بالنسبه للكريمه انا كنستعمل هذه، زوينه فيها مذاق زوين. غادي نطلعوها كما كتشوفوا معايا، وغادي نشد شويه الكريمه غنديرو في بول بوحدو، وغادي نزيد لها نكهه الحامض. نتوما ممكن تضيفوا اي نكهه كتعجبكم. بهاد نكهه الحامض كتجي رائعه يا البنات. وغادي نطلعوا ديك الكميه د الكريمه. صافي دابا هي ديال الكريمه فاش طلعناها. دابا غادي نسقيو لاجينواز ديالنا مزيان. ضروري يا البنات ما نشربوها مزيان باش ما تجيناش ناشفه.
كما شفتوا معايا كنشربها مزيان. غادي نديرو طبقه ديال الكريمه لا باس بها ونوزعوها على شكل متساوي. ودابا غادي نزيدو الطبقه الثانيه ديال لاجينواز. ضروري ما نسطحوها مزيان باش ما تجيناش جهه هابطه جهه طالعه. دابا غادي نزيدو الطبقه الثانيه ديال لاجينواز وغادي نسقيوها حتى هي مزيان. غادي نشربوها داك السيرو ديالنا. اللي ما كتبغيش الحلاوه بزاف ممكن تستعمل الحليب بلاصه السيرو، يعني نتيا واللي بغيتي. كما كتشوفوا معايا نسقيوها. وبالنسبه لهاد السيرو حتى هو زيدوا له فيه النكهه باش كيعطي مذاق قوي ديال الحامض في الحلوه. صافي دابا غادي نوزعوا الكريمه اللي درنا لها النكهه الحامض. غادي نوزعوها على شكل حتى هي متساوي مزيان. كنتمنى تجربوها البنات وتردوا لي في الكومونتير. صافي دابا من بعد ما وزعناها كامله كما كتشوفوا كنحاولوا نقدوها من كاع الجوانب باش ما تجيناش جهه هابطه جهه طالعه. وغادي نزيدو دابا ديك الطبقه الثالثه ديال لاجينواز. نتوما ممكن تكتفيو غير بهاد الجوج. كيجي الحجم ديالها عائلي، كتجي كبيره. وغادي نسقيو ديك لاجينواز حتى هي. من بعد ما مونطيناها هي ديال البنات. كنتمنى تعجبكم. غادي ندخلو الثلاجه واحد ساعه ونص، ديك الساعه نخرجوها نقادوها على ذوقكم. المهم هي الحلوه ديالنا من بعد ما وجدات. كنتمنى تعجبكم وتجربوها وتردوا عليا في لي كومونتير كيفاش جاتكم. وما تنساوش البنات لي لايك وشي كومونتير زوين وتشجعوني. هانتوما انا غادي نقطع لكم واحد المورسو باش تشوفوه كيفاش كتجي من الداخل. ها هي كما كتشوفوا معايا في الصوره كيفاش كتجي وكتجي رطبه. هانتوما كما كتشوفوا. كنتمنى تجربوها يا البنات وما تبخلوش عليا بلي لايك وسبسكرايب وشي كومونتير زوين. والسلام عليكم. الفيديو الجاي ان شاء الله